وننتقل إلى فقرة التجميل والعناية بالبشرة. تنضم إلينا في الاستوديو اختصاصية التجميل زينب بواب. صباح الخير زينب. صباح النور. ميرسي. اليوم موضوعنا عن العسل وفوائده للبشرة. بس ليه العسل اليمني بالتحديد؟ العسل اليمني معروف انه اول شيء معروف في اليمن بالشجر وطريقه المناخ تبعها. فالعسل اليمني بيتميز عن غيره لانه الشجر اللي باليمن هن بجبال كثير عاليه والمناخ كثير مرتفع. فاول شيء تغذيه الشجر والورد والزهر غير عن غير بلدان. اول شيء بعدهم بيتبعوا الطرق القديمه، ما في اي اشياء بيولوجيه بحطوها منها طبيعيه يعني. كل شيء طبيعي. بعدين استخراج العسل بعده بيتم بالطرق القديمه، مش بالمكانات ومثل التكنولوجيا الجديده. فبيتميز هيدا العسل عن غيره مشان هيك. ومعروف العسل اليمني بالعالم انه هو نمبر 1. هلا فينا نستعمله لعده اشياء. بدنا نشوف الصور. بدينا هون انا بنستعمله اول شيء للبشره، لعنايه بالبشره. الموديل اللي اخترتها ما يكون عندها مشاكل بالبشره، لانه العسل اليوم اللي فينا استعمله للبشره هو ما بده حدا يكون عنده مشاكل. فيها تكون عندها مشاكل وفيها لا. اذا ما عندها مشاكل بغذي البشره، بيعطيها رونق، بيرجع حيويه البشره. بتستعمليه على كل المناطق يعني بالجسم. فينا نستخدمه على هون اظن ريبورتاج قديم حاطينه. هيدا اللي حطوه للاردن. هلا بيحضروا. هذا طين البحر الميت. هيدا طين البحر الميت. هلا دقيق مع فالعسل لنكفي. العسل فينا نستخدمه لعده اشياء. بنستخدمه اول شيء الامراض الخبيثه. في عده انواع منه باليمن. الامراض الخبيثه مثل السرطان، الامراض الخطيره. يستخدم اذا حدا عنده قرحه بالمعده، اذا حدا عنده فقر دم. يستخدم لنظهر السموم وكل الشحوم من الجسم. كمان يستخدم كحل للعين. هلا بنشوف على الموديل كيف استخدمناه كحل للعين. يستخدم كمان للقرحه. هون الشخص اللي اخترته على الكرش، يعني كل شيء نصاحه بالجسم في العسل هيدا فيه ينفضه. بياخذ 3 معالق الشخص الصبح ومع كباية مي. كل شيء سموم، كل شيء وسخ بيظهر من الجسم. على القدرة الجنسية كمان عند المرأة والرجال. هون عند البشرة للمرأة أو للرجل بيغذي البشرة مثل ما شايفين، ما بيلزق، بيمشي يعني كتير سهل وحدة تحطه. بيعطيها رونق، بيخرق ال3 طبقات تبع البشرة عند المرأة أو عند الرجل. وبيمتص الجلد، بتمتص كل شيء بحاجة له. بنخليه ل 30 دقيقة. هون عم نفرجي كيف بنستخدمه كحل للعين كمان. بس شو عملت الطريقة؟ بنغلي المي وبنحط مرطبين العسل بقلب المي، وبعدين بنحطها حول العين. بدل ما يستعملوا القطرة، كل انواع القطر، او اذا في التهابات بالعين كمان فينا نستعمله للعين. هون كحل العين بيعطي للجفن نضارة. اذا في جيوب كمان بخففها. بالتجاعيد بخففها؟ بغذي، ما بخفف بس مش بيمحي التجاعيد. يعني بيستخدم لكل شيء تخفيف. يعني هون اذا عندهم التهاب كمان بعيونهم فين يستخدموا، اذا عندهم كلف، اذا عندهم حب شباب، كله. بعدين بنشوف لما بننظف العسل كثير سهل تنظيفه، لانه امتصت البشره كل شيء بحاجه لها، وبيعطي رونق للبشره. كيف بتنظفي؟ بتشيلي بمي كثير سهل تنظيفه. دغري بيروح. ما نتخيل انه عسل وبيدبق وهيدا، لا. هيدا العسل مختص للوجه. هلا تبع العين ما فينا نحطه للوجه، او ما فينا نستعمله للقرحه. فكمان اذا حدا عنده ترقرق عظم، اذا حدا عنده ضعف دم، للسكري كثير منيح. فكل نوع عسل فينا نستخدمه لشيء. مشان هيك مميز العسل اليمني. بس العسل غالي، يعني اذا حدا بده يحط لكل انحاء جسمه بده كميه كبيره. هيدا العسل لانه كثير بيور، ومعروف العسل اليمني من اغلى العسل. يعني المرتبين تقريبا بدنا نقول بال$4000. هيدا اذا كان صفى ومش مغشوش، لانه كثير بالماركت عم بيكون في عسل يمني بيقولوا يمني بس عم بيكون مغشوش. فبدنا ننتبه كمان، خاصه انه كمان هلا قلتي انه مفيد لمرضى السكري
وفي منه اوقات بيكون مغشوش ومثلين سكر. مزبوط، صح. وبينعمل مع جوز ولوز، بيقولوا له جوز الجمل كمان، هيدا من اليمن، هيدا كتير كمان مفيد للي عندهم امراض. طيب زينة، هل فينا نفرق بين العسل المضبوط والعسل مش مضبوط؟ في شي طريقه؟ هلا ليكي الريحه، انا شميته، الريحه لها يعني بتحسي انه ريحه عسل مزبوط، وكمان اللي بيفهم بالعسل بيعرف من اللون، من لون العسل. وطبعا اذا واحد بده يشتري عسل يعني بهالطريقه بده يكون حدا بيفهم مزبوط بالعسل وواثق بالشخص الاخر. اصلا في نقطه حكيتيها بعرفش بدي افهمها مره ثانيه، قلتي انه بتنحط شرط انه ما الوحده تكون تعاني من مشاكل في البشره. يعني طب لو كانت في عندها مشاكل كثير منيح، بس انا اخذت هالمره الموديل انه ما يكون عندها مشاكل، ما يكون عندها مشاكل. يعني بنعرف كليوباترا كانت تعمل حمامات عسل وحليب يعني على وجهها، فكل شيء طبيعي بنرجع بنقول مفيد. اختصاصيه التجميل زينب بواب، شكرا لوجودك معنا المره الجايه، ان شاء الله بنشوفك في موضوع ميرسي. شكرا.